حتى الطيور تقصف من النظام الأسدي. الله لا يوفقك يا بشار الأسد. الله أكبر. رجع أخي، رجع، رجع.